السلام عليكم في قناة أسمتي. معكم أسماء، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أفضل الأحوال. اليوم جيتكم بفيديو جديد، وصفة ضد السعال أو نزلة البرد بصفة عامة. وصفة جد سهلة طبيعية بمكونات بسيطة، ما كتاخدش منكم وقت طويل باش أنكم تحضروها في دقائق بطبيعة الحال. فقط تبعوا المراحل من البداية إلى النهاية وتبعوا هاد الطريقه بالضبط باش انها ما تضيعش لكم. كاينين الناس اللي كيوجدوا هاد الوصفه وكتضيع ليهم، تبعوها بهاد الطريقه هذه ما تخسرش لكم ان شاء الله. نبداو على بركه الله. الوصفه كنحتاجو فيها هاد التين اليابس، قرموس اولا الشريحه، كل واحد وكيفاش كيسميها هنا في المغرب. المهم التين يكون يابس. تومه حمراء، من الافضل تكون توم احمر بالقشور ديالو. انا كنوريكم الكميه اللي غادي نستعمل ديال الثوم، يعني 3 ديال الرؤوس متوسطه الحجم. وعندي هنايا ربع كيلو ديال التين، انا كندير ربع كيلو فقط مع هاد 3 ديال الرؤوس ديال الثوم. بالنسبه للناس اللي مكيحبوش النكهه ديال الثوم، كونوا على يقين بان الشريحه او هاد التين اليابس كيتلفها، يعني الريحه ما كتبقاش تماما. انا هنايا كنحاول نوريكم التين، غادي نغسلوه مزيان من داك الغبار اللي كيكون فيه اولا اي وسخ. انا غادي نفتحها معكم، حاولوا تفتحوا بكل وحده باش تشوفوا واش ما فيهاش شي وسخ لداخل. كيف ما كتشوفوا تبارك الله راه نظيفه وكتكون معسله يعني رطبه. خلاص هاد الوقت هذا ديال البرد راه كيكون التين موجود بكثره. تين توم التمر خلاص على طول السنه، ميتين كيكون موجود في وقت البرد بكثره. هو معروف للدواء. كنحاول انا نحيد ليه هذاك الراس وكنقطعو فقط بيدي. تبعوا فقط الطريقه ديالي. كاين اللي كيفتح التين بالنصف وكينقي الثوم تماما من القشره وكيوضع كل تومه وسط التين. لا، انا كنعتمد هاد الطريقه هذه، كنحيد غير هذاك الراس، داك الخيط اللي كيكون فوق ديال الثومه وداك الجدر ديال الثوم. ومن هنيت كنبقى نشوف واش فيها شي حاجه، كنقيها هكا بيدي واش فيها شي حاجه وكنخلي القشره ديالها. القشر ديال الثوم الاحمر مفيد بزاف، يعني الناس اللي كينقيوه، انا كنشوف بزاف الناس كينقيوه لكن لا، الطريقه خاطئه. بالقشر ديالو كيكون مفيد بزاف. الفوائد دائما في القشره. مهم من بعد ما نقيت الثوم كامل والتين، وانا كنحضر هذا الوصفه وكنقول لكم لي زاستيوس، كنقول لكم اي حاجه ممكن انها تفيدكم. صافي كنخلط الكل في كسكاس. خذوا كسكاس ديال كسكسو اولا كسكاس هكا. المهم انكم اي اناء اللي فيه ثقب من التحت الذي ديروه فوق الماء الساخن، خاصو يتفور يتبخر تماما حتى كيولي رطب. شفتوا هنا انا من بعد ما تبخر كنخشي فيه هكا السكين باش تشوفوا بان السكين كيتخشى بسهوله في الثوم وايضا في التين المجفف. ضروري ما يكون رطب، يكون تسلق جيدا. كنخليه يبرد شي شويه، ماشي بزاف، غير شي شويه باش يسهل عليا انني نطحنه. ممكن تاخذوا مولينكس. انا علاش ما كنديرش مولينكس، كندير هاد الاله هادي باش يبقى ليا معجون. انا بغيتو يكون معجون. اولا خذوا مولينكس تكون على درجه خفيفه، يعني ماشي طحنوا لكم عصير او يجي لكم سائل، يكون عجين يكون معجون. هاد الطريقه كنزيد ناكد لكم بان رائحه الثوم اولا مذاق الثوم كيتلف، ما كيبقاش مذاق الثوم. اهم حاجه حنا غادي نديروها للعلاج، يعني التين والثوم كنديروه علاج مضاد حيوي بديل للانتيبيوتيك. وهاد الوصفه هذه متوارثه عندنا في المغرب، العديد كيعرفها الامهات ديالنا الجدات ديالنا راه كيصاوبوها ومعروفه بزاف في المغرب. العديد اللي كيصاوب هاد الوصفه هذه 3 المكونات لا غير، اللي هما الثوم والتين وايضا زيت الزيتون. زيت الزيتون في وقت الشتاء كتكون متواجده في المغرب بشكل كتير وكبير في جميع المناطق المغرب تبارك الله ما شاء الله. فقط المذاق كيتغير من منطقه الى اخرى حسب الجهه بطبيعه الحال. المهم نتوما اختاروا الزيت تكون جيده. صافي شتو داك الربع الكيلو ديال التين والثوم، يلا كيعطيكم كميه لا باس بها، كميه قليله، لان حتى نتوما في العلاج راه ماشي تاكلوا بالملعقه كبيره، تاكلوا غير شويه فقط القدر الكافي. صافي انا هنا من بعد ما خلطت الكل جيدا، شتو كيفاش كيجي المعجون، كيتكون لكم عجينه. شو انا كنحاول نقرب لكم باش تشوفوا السمك ديال العجينه. كتاخذوا هنا قرعه زجاجيه اولا مجموعه ديال القراعي. لي بواط من الافضل انهم يكونوا زاج، يكونوا معقمين جيدا. انا ما ديرش ندير هنايا في زجاجه وحده، انا عندي زجاجه كبيره كنت غادي نخلط لكل مره وحده وكل مره نبدا نقسم في قراعي. جيت قلت غادي نقسم، غادي ندير فقط قراعي هكا صغار
ما فيها باس انكم ديروا كميه كبيره ديال التين وتفرقوا على الاحباب ديالكم، يعني الناس المقربين ديالكم اللي كتعرفوهم انهم كيعانيوا بزاف من نزلات البرد. انا نفس الطريقه دابا اللي كندير في سبيل الله، ماشي مشكل. هنا كندير الكميه لا باس بها من التين، شفتوا تقريبا نصف زجاجه، وكنحاول نفرقها ماشي كنمعكها مزيان ندكسها. وكنضيف ليها زيت الزيتون. زيت الزيتون اهم شيء انه يكون فوق الخليط مباشره، زيت الزيتون يكون فوق الخليط. وشحال ما بقات لكم هذه الخلطه هذه ما قطيعش، ولكن مع البرد من الافضل انكم كلوها بالليل ونسوا. صافي دابا نبدا نفرق هكا في الزجاجه. يلاه جاتني دابا يا جوج ديال الزجاجات كيف ما شفتوا، هاد الزجاجه متوسطه والزجاجه الصغيره. كندير بنفس الطريقه الخلطه ديالي من الاسفل، والفوق كنكب عليها الزيت ضروري يكون هو الفوق. كنركز وكنقول لكم الزيت ضروري يكون هو الفوق. الناس اللي ما كيحبوش الثوم بتاتا او لا كطيح لهم الضغط ديالهم، حيدوا الثوم واحتفظوا فقط بالتين. التين ممكن ايضا ما تعجنوش، ما يكونش معجون، يكون حبات. ولكن انا ندير نوريكم الطريقه ديال التين اللي كنخليها حبات. علاش انا كنخلي حبات؟ شفتوا دابا هاد جوج الزجاجات اللي وجدت، هذا هو القدر اللي خرج ليا. انا خديت هاد الزجاجه الكبيره درت فيها البقيه ديال التين. شفتوا التين خليته حبات كبيره، هذا اللي خليته حبات كبيره كيجي يعني مبخر. ملي كنضيف ليه الزيت تاكلوا وحده بالليل ووحده في الصباح على الريق، يعني قبل الفطور. مفيد بشكل عجيب للامعاء، الناس اللي كيعانيوا من الامساك الحاد. مفيد بزاف. كل ما يكمل لكم هاد التين هذا اللي مخلط دابا في الزيت، ممكن تضيفوا التين ولو انه غير مبخر او لا مبخر، وتضيفوا ليه الزيت. راه معروفه ما كتخسرش، ولكن التين كلوه وحده بالليل وحده في الصباح، كيكون هكاك مرقد في زيت الزيتون، مفيد بشكل عجيب للامعاء. يعني التين راه ما مذكورش هباء في القرآن إلا وله فوائد كبيرة للصحة، سبحان الله. اللهم أديمها نعمة واحفظها من الزوال. صافي دابا انا كنحكم هكا القارورات ديالي اولا الزجاجات ديالي اولا اي علبه عندكم، كنحكمها بالسلوفان باش ما يدخلش لها الريح من الجنب، باش تحافظ على ديك النكهه ديالها. وصافي هادو هما الزجاجات ديالي راهم واجدين. الاولى اللي درت فيها فقط التين وزيت الزيتون، انا هذه اللي نخليها فقط يعني ناكل الحبه بالليل وحبه في الصباح، الناس اللي كيعانيو من الوجع في الامعاء. وخلاص هادو مخلطين، راهم مفيدين كيف ما قلت لكم. السعال ونزلات البرد بصفه عامه، من الافضل انكم حتى تعشاو عن تاكلوا قياس ديال معلقه صغيره لا غير، تخشيوها من الداخل وتاكلوا معلقه صغيره، وما تشربوش وراها الماء بتاتا. كونوا على يقين غادي تنفع معكم وتشافوا باذن الله. والى فيديو لاحق ان شاء الله.